عليكم، السلام عليكم، اهلا وسهلا حبيباتي احبائي، ان شاء الله كامل راكم بخير ولبس عليكم وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. تركزوش على الضوء اللي راه ضارب في عينيا parce que باش ندير لكم هذيك الاضاءة فقط لا غير. في عينيا في نواظري، من كثرة اللي نواظري هما الصح في حياتي، خلاص هما عينيا. حبيباتي جيت نطمنكم على مريم باش نقول لكم الحمد لله والحمد لله والحمد لله كثيرة انه بنتي راهي بخير وارتاحت وقعدت لها شوية سعله، وان شاء الله هذيك تفوت اللي فات اكثر واكثر واكثر. يعني كانت عليها la grippe وممكن تخلطت لها مع سنان الحمى، راكم كي حكيت لكم la fois passée، وزدت درت لها les analyses خرجوا في الدم انها l'allergie، وكانت خايفة الطبيبة من عندها هذيك تاع المصران، نسيت كيسموها، نسيتها والله غير نسيتها، هذوك الصوالح اللي ياكلوا الذرة. يعني الله يشافي المرضى منا ان شاء الله يا ربي، حتى هو مرض يعني صعيب، حتى بالاخص على الامهات صعيب عليهم، يعني كي يكون ولدهم هكا ولا بنتهم راه صعب عليهم بزاف. نقول لهم ربي يشافيهم باذن الله، راهي جاتهم دعوه من عند ربي. l'essentiel قلت لكم الحمد لله خرجوا les analyses تاعها نقيين صافيين، قالت لها برك l'allergie اللي خرجت لها في الدم. راح نشوفوا لما تكبر شوية راح نشوف من واش هي. طبعا راح تكون كيما بوها، انا بوها عنده l'allergie من الورد، من التراب، من هكا، من الغبرة، هذوما كاع humidité عنده l'allergie منهم. لا استغفر الله يا ربي، humidité ما عندوش الحمد لله. من هذو راح تشبهوا طبعا. وجيت في نفس الوقت يا حبايبي من هذا الفيديو يعني نطلب منكم السماح لانه راح نرد على رد، حتى وانا مانيش نرد على التعليق. انا عندي زوج من لا وحده تعلق لي كاش نهار نطرطق لها فيديو شباب هكا باش تعرف، لانه تعليقها ما نحسهاش ما هيش مستوى يعني، لكن فقط باش نسمعها واش يدور في ودنيها فقط لا غير. لكن هذا التعليق برك باش جيت اللي علقت لي وردوا عليها الاخوات على علاش تهضروا على الجزائر ولا ما على باليش قدام اعدائنا. وانا شوف قريته بعد اللي كنت مصورت لكم المستشفى تاع تركيا كيفاش داير، يعني هنا تاع بورصة، مستشفى دولي دولي دولي، مستشفى دولي تاع ايطا. صورت لكم كيفاش داير، ويعني الهمه والشان، تحس بروحك كيف 5 étoiles. ابا من بعدها شفت التعليق تاعها، قلت راح تكون ممكن تعلق لي نفس الشيء، لهذا فقط نعطيها من، لانه كاين وحدين زوج وقيله ثلاثة عاطينها الحق في هذاك التعليق. بلا ما نكثر، هي قالت لي يعني علاش تبهدلوا بالجزائر قدام ولا عفسه كيما هكا، تحتقروا الجزائر قدام الاعداء. انا كي قعدت نحوس على اعداء قلت انا شكون الاعداء اللي يفهمون العربية؟ انا نعرف برك عدوة الجزائر الوحدة اللي احتلتها، والحمد لله يعني بجدودنا وشهدائنا خلاص استقلينا منها، اللي هي فرنسا. وهي ذكرها الناس ما يجي تشوف فيها عدو، راها تشوف فيها عادية، راهم خوتنا وخوتنا كاع راهم في فرنسا عايشين. باقي وشنو هي العدو تاعنا؟ انا ما عرفتش، حوست عليها ما فهمتش شكون هذه العدو اللي تفهم العربية. ابا اذا اللي راه في راسك يدور على حساب، ممكن فهمتي، ممكن غلط ممكن صحيحه. حبيبتي بالنسبة لهذوك اللي راك تهدي على اساس اعداء، راهم اخوه مسلمين، هذا اول شيء. ثانيا ممكن كاين التشكيلة اللي هي فئة، تقدري تقولي هكا فئة مفأة صغيرة ما عندهاش، هذوك ما ياثروش فينا حنا. وكاع لا ضحكوا هذوك الفئة يضحكوا، يقول هنا يطبق المثل اللي يقول لك المسلوخه تضحك على البذبوحه، parce que كاع راهم في كف واحد. بالعكس ممكن الجزائر افضل مليار مرة، باش يكون في علمك حبيبتي. وحنا في القطاع الصحي ما نكذبوش، بالعكس بالك كي نهضروا حنايا اللي رانا في اليوتيوب ولا اللي راهم في الانستغرام ولا اللي راهم في صفحات الفيسبوكيه، بالك يهضروا ممكن باذن الله دولتنا والجزائر الجديدة تنظمهم، ولا الجزائر الجديدة تزيد تبازي على هذاك الشيء فقط. انني قلتها لكم déjà في الفيديو كي كنت نصور لكم في السبيطار، ان شاء الله تبازي كيما بازيت تركيا على القطاع الصحي اكثر شيء. حنا كي تجي تشوفي الطبيب ما عندوش اهمية في الجزائر نهائيا نهائيا. طبيب normalement عنده بلاصتو باينة، لانه قرايته صعيبة، قرايته طويلة، يعني عوامه بزاف، sept ans هو يقرا برك على حاجة même pas ماشي spécialiste، وزاد وزاد وزاد، بصح ما عندوش قيمة. هنا حبيبتي. كي تدخلي للسبيطار يلي مشبعي لهم كروشهم دولتهم، معاملتهم معاملة، فرامله تاعهم معاملتهم معاملة، laboratoire تاعهم معاملتهم معاملة، يعني معاملة حسنه يعاملوها لك. انا واش شفت، انا واش شفت قدامي، soit معايا soit مع الناس اللي معاملينهم، la vérité. لانه كيما قلت لكم عنده الطبيب vacances تاعو، اخر طبيب تلقايه اقسم بالله لا تحته مرسيدس، c'est rare وين تلقاي واحد راكب فولكس فاغن. مانيش نطيح بالفولكس فاغن، يعني نعطيك مثال باللي هنا الطبا كيفاش دايرين. تلقاي ال matricule بلاكا تاعو هنا في تركيا، بلاكا تاع التركي spécial تاع الطوموبيل، كاتبين له من رول دكتور، يعني DT، باش يعرفوه. عنده des fois كاين شي صوالح عنده فيهم الاولوية في طوموبيلته، راكب في طوموبيلته عنده شي صوالح فيهم الاولوية لهذا الدرجه، يعني باش تعرفي كنت الطبيب. لهذا احنا نطالب دولتنا الجديدة انها تبازي على القطاع الصحي اكثر، تخلينا من حوايج تروح تبني مستشفيات، تروح تبني مستوصفات، تروح تبني ما على باليش اي حاجة خاصة بالطبيب، اي خاصة بالصحه. لانه احنا في الجزائر سواء كان غني سواء كان فقير، الغني حاجة اللي راح يتغلب فيها الفقير يخرج برا تركيا ويداوي، برا الجزائر ويداوي. هذه الحاجة اللي راها مليحة عنده. اذا طارت له الفيزا، مرات ما طيرلوش الفيزا مسكين، ماشي تاع تركيا يعني نهضر على او اغلبهم يروحوا لاوروبا يداووا. لكن نهار الغني تلعب به صحته ويقبض ركنه، راه ما عندوش مدخول، ماذا به ثاني هو يداوي باطل. ماذا به كي يروح للسبيطار تاع الدولة تاعو يدخل يدير تحاليل وباطل، ما يديرهمش بالدراهم. يعني حنا هنا في تركيا كي تدخلي يديروا لك التحليل تاعك كامل باطل، ما عندهمش تاع روحي ما عنديش تاع goitre، روحي ما عنديش تاع D، ما عنديش تاع فيتامين فلاني، ما عنديش، عندهم كلش تما sur place. عندك تطلبي تقولي لهم تحاليل tam tahlil، يقول لك tam tahlil، يعني خرج لك كامل ال bilan تاعك ويعطيه لك، même pas ما تروحيش تجيبيه، ولا يجيك في واحد l'application هنا عندهم. ماذا بينا حنا هنايا في تركيا زوج applications مختصين بالصحة فقط، كاين مهرز وكاينه e-Nabız، زوج des applications تدخلي بالبطاقه المدنية تاعك، numéro ديري ويكون عندك فيها mot de passe كما كتشوفي في الانستغرام والفيسبوك. هذيك تدخلي تلقاي اسمك، لقبك، شكون ولادك كامل، يعني اذا كان ولادك تحت 18 كاع راهم معاك، تيا ولا الاب تاعهم يطلعوا له. كيفاش بعد ما تدي rendez-vous soit من عند الدولة، يعني من عند السبيطار الكبير، اي سبيطار، انا مثلا في بورصة اي سبيطار عندي الحق ندخل فيه ونفوت فيه. وعندي هنايا مثلا وين نسكن انايا عندي هذا المستوصف ثاني، كيما كنا les vaccins تاع الكورونا وكاع كاع ندوهم، تدي منا وتروحي باين، ما تقعدي. راني وريت لكم فيديو السابق، يعني رحت دخلت باينة قيسش ل 11 نور صاروها راح تدخل تفوت طف نقطة الى السطر، ما يزيدوش معاك، تقارعيش انتي وشتي هذيك الضجة ما تكونش، ما كانش الاستعجالات ما شاء الله partout كاين استعجالات. انا وين نسكن برك كاين شحال من hôpital، يعني هذه حاجة تشرف. ماذا بينا احنا في الجزائر ثاني هذا الشيء يكون في الحسن التطور، لانه هذا هو اللي يهم. الصحة هي اولى من كل شيء. بنادم اذا راحت له صحته راحنا ناس تموت، راهي ناس تموت من نقص الاكسجين. يعني هذا اضعف الايمان، ابسط شيء انه انسان ما يلقاش الاكسجين. وهذه راهي عندنا كاينه في المروك، كاينه في تونس، كاينه partout، راهي كاينه، ماشي partout يعني في المغرب العربي تقدري تقولي، ليبيا normalement ثاني راه عندهم هذا الاخر. علاش؟ malgré انتي دولة فيها بترول، دولة فيها الغاز، دولة عندك علاقات مع اوروبا، علاقاتك مليحة مع المانيا، علاقاتك مليحة مع فرنسا، علاقاتك مليحة مع تركيا، علاقاتك مليحة، بازي على هذا الشيء. علاش يكون عندك نقص في هذا الشيء بالضبط؟ خليك من السلاح ولا خليك من امور واحدة اخرين، دخلي الصحة هي اهم شيء في الدنيا. نهار اصلا نهار اللي تنوض عندك حرب، قبل لا تلقاي سلاح لازم تلقاي السيروم، قبل لا تلقاي السلاح. لانه نهار اللي يتضاربوا ولادك ولا بناتك ولا شعبك، راح تلقاي directement سبيطار، تلقاي الطب وتلقاي الاخر عندهم الصوالح اللي يستعملوهم. احنا لازم لنا تغيير، يعني تغيير حرفيا في النظام الصحي، نهضروا بصح. لهذا اختي حبيبتي، انا مانيش ضد بلادي، بالعكس انا بلادي نبغيها، انا غير الغربة غربتني، مكتوب الله سبحانه، ماشي حاجة، ماشي ان تغربنا ولينا ما نبغوش. انا كون كنت في الجزائر ونهضر هذه الهضرة، le fait نجي برك لتركيا نشوف برك visite، شوف هذه نفس الشيء. اذا كنت حاله يوتيوب غادي نهضر في هذا المجال، لانه الانسان يضر ذا اذا كلينا هذا في الخبز، هذيك حاجة واحدة اخرى. درك قلبك يا اختي، انا يا حبذا راني نقول لكم فيها، ما نسحقوش شي centre commercial تجاره، parce que حاشاكم صبابط وسراول وتقاشر تشريهم من partout، من الطابله ولا تشريهم من الحانوت، c'est كيف كيف. صح الصحة ماشي كي المراة تدخل تولد في الارض، ماشي المراة تدخل مجروحة. انايا نعطيكم مثال، كنت ساكنة في الجزائر، اقسم بالله راجلي لحد الان راهو يجبد لي فيها حد يومنا هذا. كنت ساكنة في الجزائر بعد اللي تزوجت وتجرحت منها بكاس، انا كي نتفكرها يعني malheureusement منا تجرحت بكاس. رحنا للقليعه ما كاش خيط، كنت نسكن في بوسماعيل، parce que بوسماعيل ما كاش خيط يعني باش نتخيط، وكان النهار يعني كانت 4:30 عاد ما تبلعش مستوصفات وسبيطارات. رحنا وين؟ ماشي بودواو، بودواو قريبه من قليعه عفسه، ثما ما كاش خيط كامل، ما كاش خيط. وين رحت؟ رحت لبني مسوس، imaginez خبطت لبني مسوس، كنت ثما رايحة نروح الازهر، بصح قلت علاش نروح للاخر، رحت لبني مسوس. بصح شوفوا الخياطة كيفاش دايرة بلا l'anesthésie تخيط. هنا non، هنا نعطيكم مثال، هاي حليمة نفس الجرح تاعي كيما انا صرالها كاس الاخر، راحت تخيطت. لا حليمة تفرج، كتبي تعليق وكذبيني لا ماشي صح. هاي وين كيما انا، بصح هي صبعها تخيط سالب وانا تخيط عوج، هي تخيطت ب l'anesthésie انا تخيطت ب l'anesthésie. نعيط لربي، كاين des غريوين صغار جايبينهم مجرحه قدامي في ذاك النهار، مجرحه منه وحالتهم حاله، تخيطوا بلا l'anesthésie. انا تشوكيت، حمدت ربي، قلت انا صبعي بلعي وسكتي وغصيها. الى وين هذا الشيء؟ حنا ماناش نهضروا، بالعكس بلادنا شابه، بلادنا يا حسراه، الف واحد يتمنى انه يكون جزائري، نقولها بكل روح وطنية، الف واحد يكون جزائري، يتمنى انه يكون جزائري، لانه صح بلاد من حرب كبيرة استقلت. l'essentiel مريم تبكي، كثرت عليكم الهضرة. انا نقول لكم منا تفرجوا على الفيديو برك تاع السبيطار كيفاش دايروا. هذاك السبيطار راني صورت لكم الفرع تاع الاطفال برك، خلينا من الفروع الاخرى تاع القلب وتاع الامور وال high class، تشوفي كيفاش ثم تبراي directement تبراي، اقسم بالله. يا هذا خياتي، انا نخليكم مع هذاك المقطع، تلقاو في فيديو اخر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل baby، أنا جبت التحاليل تاع مريم وقلت نشارك معكم في نفس الوقت ال hastane تاعهم، يعني l'hôpital كيفاش يا جماعة الخير. شوفوا الدخلة تاعو ما شاء الله. يا ريت حنايا ناشدوا الدولة الجزائرية انها تخدم خدمة كيما هكا، بالاخص للصحة، لانه كلشي راه في الصحة، ما حاجة ماهيش. شوفوا ما شاء الله، هذا سبيطار دولة، يعني سبيطار كبير كيما نقولوا حنا عندنا، اسمه بورصة Şehir Hastanesi. شوفوا في كل مدينة تركية موجود هذا ال hastane، حتى الورد، حتى ال cosmétique، كلشي موجود، كلش كلش كلش. كيما ال polyclinique تاع الدراري لتحت، polyclinique تاع الاطفال راهي لتحت، انا راح نروح لها. منا كل polyclinique فرع دايرينه، وكل فرع فيه التحليل تاعو، يعني فيه المخبر تاع التحاليل، بلا ما تظلي تروحي وتطلعي الفوق وتنزلي لتحت، في نفس ال étage ديروا لك كلش. دوك تشوفوا نديكم polyclinique تاع الاطفال اللي هما اهم شيء، يعني الجيل الصاعد هو اهم شيء بالنسبة لاي ام ولا اي اب ولا اي عائلة ولا. دوك تشوفوا هنا دايرين مطاعم، يعني اللي حاب ياكل. ونزيدكم حاجة رخيصة ماهيش اللي غالية، هنا لاتاي 5 ليرة للفنجان. برا رانا نشربو 15 10، القهوة 10 ليرة هنايا، البارح شفناهم برا 25 ليرة، يعني اسعار في متناول الجميع، ماهوش مغليين، même les sandwichs بزاف صوالح زعما. شوفوا ما شاء الله، يعني هذه نعطيكم فكرة فقط عليها، ويا ريت حنا الجزائر ثاني دير لنا عفسه كيما هكا، لانه صح راهم يقاسيو في مجال الصحة نقاسي، وشفتهم بزاف ناس بالاخص تحاليل مساكين كلشي بدراهم. كتبوا لي déjà لك des vitamines راهو يدير ها çocuk poliklinikleri، يعني خاص بالاطفال فقط. تدخلي هنا ديري القيد تاع الطفل تاعك، خارجي القيد تاعو كيما راكم تشوفوا. منا كاين كيما البارح رحنا للطبيبه تاعها، منا انا راح نروح منا parce que هنا تحاليل. شوفي دايرين لهم parc يلعبوا هنايا دراري ما شاء الله، يعني دايرين لهم كلشي هكا، يعني الوان باش يخلوا لهم ديك الحياة. منا تدخلي هنا تحطي الرقم ال kimlik تاع ولدك، parce que هما عندهم هنا directement يخرجوا. انا دوكا هنايا نمدلها الاخر ونخرج. ها يهضروا اي بالتي هي احسن. قالت لي هنايا وين يرقدوا الاطفال normal. Anne sütü bebekleri ياكدوا غير على الرضاعة الطبيعية في كل بلاكه، هذاك واش ياكدوا هنايا. شوفوا قالت لي جيبيهم حطيهم هنايا. ها تحطي هنا وتخليه دوكا هما يدوهم. هاني خليت تاع بنتي، كاين اللي راهم جايبين تاع وليداتهم، ربي يشافي كاع بلاد المؤمنين مساكين والله صعيبة. حطيتهم ورحت، من بعدها هما يطلعوا لك التحاليل، يجيك في application. انا كيما بنت حماتي تخدم من لهنا سما يجيها هي بلا ما نجي، هي يبعثوا لها parce que هي راهي déclarée روحها معاها مع مريم. ها ما شاء الله والله العظيم، يعني كي تشوفي كيما هكا وتقولي هذا موش privé déjà beaucoup. شوفوا كاع منا ال parc، الطوموبيلات تاعكم وين عندكم، وين تحطوهم، كلشي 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 في القمه يعني. وما عندك علاش تخرجي، خاصك حاجة تجي لهنا تشري. هاي بيجاما نسيتي بيجاما، ماشي تضربي 20 كيلومتر باش تروحي لكاش دار ولا تروحي لاخر، تجي منا تشريها سعرها كيما السعر تاع برا، ما كاش فرق. ها بيجامات كلشي، les sous-vêtements كلش كلش كم تشوفوا بعينكم. هذه راهي كيسموها حبيباتي، راهي طبيعي، حتى ال esthétique موجود لهنا، esthétique وراه موجود. وكل poliklinik راها عندها فرع. شفتوا كيما وريت لكم المخبر تاع التحاليل، ثم مخبر تاع التحاليل تاع الاطفال فقط، ما يتغيرش، ماشي تديه وتقعدي ديري la chaîne مع وحدين كبار، interdit، ما كاش هنا، تاكزيستيش. وكيما نعاودها ونقولها، اي دول اي مدينة تركيه هنا، سواء بورصة، اسكيشهير، انقرة، انطاليا، ازمير، اسطنبول، اي مكان راه عنده مشفى كيما هكا، ودائما يديروه خارج البلدية، يعني خارج البلاد كيما نقولوا حنا، جاية بلاصة isolée. علاش؟ باش الناس ما ديرونجيش. ديري لها مترو يوصلها المترو، ديري لها باصات spéciales، les bus، طاكسيات spéciales، كلشي قدامك، ما تظليش كاع تكسري في راسك. هنا وين دوري تلقاي اللي يعاونها، هو واحد يعاونها، هو واحد يعاون، يعني اللي يصنعك، اللي كيفاش نقولوا يقيديك. ومن غير هذوك القهاوي والاخر دايرين هذو les appareils، ها مالا تشري اتاي، قهوة، ما، غازوز، كاطو، كلش كلش، يعني حاجة تشرف والله العظيم. كي تشوفي كيما تقولي يرحم الكرش اللي جابت رايسهم ويرحم كلش.